والسلام على رسول الله وبعد. فاتقوا الله تعالى واعلموا أن الله تعالى شرع لنا في كتاب هذا الشهر عبادات جديدة، منها زكاة الفطر واستطاع من طعام عن كل موت يحبه عن نفسه وعن سلمه نفقته، ولا يجوز إخراجها حدودا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قررها من الطعام وعين مقدارها بالطعام. وعلى هذا الفهم الرسمية في بلادنا المملكة حرسها الله. وقد شرعت الزكاة الفطر تحفة للصائمين من تقصير الآثام، وشكرا على إتمام الصيام، ومواساة للفقراء والمساكين، وإكمالا للشكر عليهم. تؤخذ يوم العيد